يا جماعة أنا ما بعرف إيش بدي أحكي يعني، لأنه في الحقيقة كلياتنا بحاجة لإصلاح أنفسنا، وأول واحد أنا. كلياتنا بحاجة إنه نصلح اللي بأنفسنا جوا. كلياتنا هالموجودين، حتى حصرا حصرا كلياتنا الموجودين، بس تكون قلوبنا مع الله، الله بيكون معنا. وبس نصدق مع أنفسنا، مو مع الناس، مو مع الناس، خلينا نصدق مع أنفسنا بالأول، يبقى الله بيكون معنا ويبقى بننتصر. أنا ما تعودت جامل، أبوي اللي بزرني ماني متعود جامل. أنا في عندي كلام لازم أحكيه إلك وإله والثاني وللثالث وإلي أولا. بتمنى دكتور محمد تكون معنا. أول كل شغلي، أنا ابن الأرض وطلعت من الأرض. أنا صار لي 6 شهور بتركيا، بس عم روح وبرجع، عم روح وبرجع. ليش؟ لأنه ما فيني أنا أكون عيش أكثر من أسبوع 10 أيام بلا أرضي، وعم عرض حالي الخطر بالذهاب والإياب. البعض بيعرفني من الموجودين، الغالبية بيعرفوني هون. أنا إمام وخطيب، كنت في محافظة حماة، مدينة حماة، بعدين انتقلت إلى الغاب، وهي في أخوي من الغاب بيعرفوا. حاربت الفساد في الأماكن اللي كنت فيها، كان يتم قطع الكابلات وغير كابلات، ولما وقفت بوجه الفساد صارت العالم كلها ضدي.